درابويات تاع المروك. تقدر تقول لي شكون صنع، شكون صمم العلم المغربي؟ نتحداك تقدر تقوله في ال live هذا. تقدر تقول من صمم العلم المغربي ولا جاتك على الجزائر؟ هيا بسم الله. نتحداك تقول لي شكون صنع العلم المغربي. تقول لي انت شكون صمم العلم الجزائري وانا نقول لك شكون صمم العلم المغربي. هيا تفضل. معليش، قول لي شكون صمم العلم المغربي حسب معلوماتك انت. شوف، انت تعتبرني ماشي جزائري، انا سحبت لي الجنسيه، معليش انا نهضر لك من بعد على العلم المغربي. انت بركا كجزائري وطني قول لنا شكون صمم العلم الجزائري. تما انت العلم الجزائري ما على بالك شكون صمو، راك رايح للمغرب. العلم الجزائري مسقي بدم الشهداء. والعلم المغربي ما تحوس عليه شكون صمو، وانت ما تعرفش العلم الجزائري شكون. نتحداك، الموساد هم من صمموا العلم المغربي، وبالأدلة وبالوثائق راح نثبت لك في live إن شاء الله أن الموساد هم من صمموا العلم المغربي. وما تقدرش تثبت لنا شكون صمم العلم الجزائري. لا لا، الجزائر الجزائريين. والمغربي؟ تكرار ماشي مليح. انا فهمتك وعطيتك المعلومه اللي عندي. رايحين نبقاو السوري والفلسطيني واليمني والتونسي والمصري، خلاص حنا نتكلموا على العالم المغربي. العالم المغربي صمموه الموساد. انت مغربي اسيدي. نقولوا بانه العلم المغربي كما راهو تقول صمم الموساد، العلم الجزائري من صممه؟ ما يهمنيش، انا يهمني العالم المغربي شكون صمم. هذا الجيران السوء هم سباب يعني مشاكل في المنطقة في شمال افريقيا. شكرا لك خويا. المهم تبون مزور وجابوه.